اليوم باش نعملوا المردوم معايا شريفة، بدات déjà تحضر. باش نحتاجو في المردومة عفص، عود، صابون اخضر، حديدة، ومن بعد شوية باش نحطو الزيت. نحطو نهرسو العود. نقليو العود بالشايح، ما نحطوش معاه زيت خاطر شريفة، juste على النار. يتقلى ونهرسو الحديدة. نهرسو الحديدة. نحب ندور هنا العودة. يدمر. نقصوا عليه كي خرج الدخان. هكا لونه كيف. لونه يتبدل، لونه غامق شوية، تنجم توريه. الحديدة نرتبوها بالقدا. بالقدا بالقدا، هاي هي والعود باش توا نزيد العود. و en parallèle نحطو الزيت فرد معون اللي خلينا فيه العود. الزيت يسخن، اي زيت، زيت نباتي ولا زيت زيتون هكا ولا زيت. هو زيت الزيتون خفيف. زيتون خفيف. ما عادش عندي. انا نسيت نغسلو العفص بالصابون الاخضر. هاي. ومن بعد نحطوه في الزيت، نحركوه. خلي مسابقة تجيب الكرسي. ما نسيتش. ها هو، ها هو. والدرة هاي زادة مشات. C'est bon، عندي الكاميرا ومن من قدامي يا ربي، هذه اسم زينب، هي قلت هذه اعمل. تقلع. هاي. وخاطر شريفة مازالت ترتب الحديدة ومعاها عود خروف. هذه العصا. خليناه يغلي الخليط الكل حتى لين يتخثر. حتى يخثر. يخثر معناها وقت اللي تقلق، اللي يخثر نطفيو عليه. كان تحب انت ولا الواحد الخثوريه نتاعك. كان تلقاها اما هو تريف حنه ولا تريف ملوخيه يزيدوا كيفاش ينحيوك تاع كريس. تاع كريس. باهي، نزيدو كيما قالت لنا التشريفه، نزيدو فيها شويه ملوخيه ولا نزيدو فيها ترايف حنه. باهيين يغذيو الشعر ونحيو تاع كريس تاع الشعر. donc كيما شفنا حطيناها على نار هادية تغلي لين يتماسك الخليط، وقتها نطفيو عليه. الطبيشة عملت لنا المردومة، تشريفة عيطولها الطبيشة تربي، وخليناها توكا تطيح، وإن شاء الله باش نجربوها من بعد شعر واحدة منا photographe ال camera woman الدرة، وإن شاء الله تعجبكم الفيديو هذايا، وبسلامة.